احنا قلنا انه النوع ده مش وحش، ان انت ممكن تشوف شخصيه مشهوره بيعجبك الستايل بتاع اللبس بتاعها فتعمل زيه او تبقى بتلبس زيها، ولكن في ناس مش بس بتغير طريقه لبسها عشان تبقى زي الشخص اللي هي معجبه بيه، لا، في ناس بتغير ملامحها، في ناس بتدفع الافات الفلوس عشان يبقوا شبه نجمهم المفضل او الفنانه او الفنان اللي هم بيحبوه. برضو واحده من اهم القصص اللي مشهوره في الموضوع ده، وهي بنت كانت عايزة تبقى شبه مايكل جاكسون، عملت كمية عمليات تجميل علشان بس تبقى شبهه، كلفتها حوالي 16,000 دولار أمريكي. يعني مش بس الموضوع بقى في اللبس، صعب قوي، عملت عمليات تجميل عشان تكون شبهه، وعرضت نفسها كمان بخطر بالظبط، وبتقلد ممثل راجل أو مغني راجل، فالموضوع يبقى صعب، وخصوصا مايكل جاكسون كان معروف ان هو من كتر عمليات التجميل اتشوه وشكله بالظبط، فهي عايزه توصل للمرحله. لا انا مش متخيله ان انا، يعني الواحد لما بيمر بازمه صحيه ولا حاجه، يعني بعد الشر على كل الناس، بيبقى خايف من فكره ان هو يدخل اوضه العمليات، فانا مش متخيله انه في حد ممكن يدخل بارادته اوضه العمليات علشان يغير ملامحه عشان يبقى شبه شخص تاني. صح، يعني ده وحش قوي، ده مش حلو.